Salut à tous, j'espère que vous allez bien. مساء النور، اهلا بكم معنا في فيديو جديد في قناتنا. اليوم عندي ثاني جورني دو روبو، قلت نروح نقضي فيها و je débarrasse un petit peu parce que مع الخدمة و l'école j'ai pas toujours trop le temps de bien faire mon ménage comme il faut. Chaque fois نستنى le jour اللي ما نخدمش فيه et j'avance bien sur mon ménage و mes courses و كلش. اليوم رحنا لا بلجيك، تشوفوا بعد في العرض de la vidéo. On a été en Belgique. رحنا قضينا un petit peu. Il faut des gâteaux aussi pour les enfants, pour le goûter de l'école. Il faut acheter toujours des trucs باش يلقاو واش يدوا l'école معاهم. On a été chercher des gâteaux, درنا شويه تاع les courses. هاي Alison elle a déjà rangé les courses les ندير في الكونجيلاتور parce que mon congélateur là برا في la cabane. Ou le reste هنا c'est moi que j'ai tout rangé le reste. J'ai pris des gâteaux. انا جاب ديال القفرات هذايا تاع هذا في الدي عند بلجيك. هذايا القفرات فرانشمون يي ترو بيان هذايا. اي اون سو مومون دايرين هادو ما بروموسيون. هاد لي غاتو en promotion sont pas chers. ملاح pour les enfants, ils aiment bien les cookies. et après كاين ثاني نوريكم ثاني حاجه مليحه تعجبني في ليدل. لي زونفون ils aiment bien les مادلان هادو شوكولا. هادو ما تاني. واش الحاجه اللي تعجبني بزاف هاد القفرات تاعهم ثاني. هنا عندنا اون فرانس يا با مي اون بلجيك كاين مي في الدي لي ديال يا با في الدي اللي كاين مي با ترو شير والغو تاعو هايل. فكرني في القفرات تاع البلاد. après on a acheté des trucs des conneries comme d'habitude كيما متعودين toujours des conneries. ودوك je range tout و je débarrasse mes plastiques. ولقيت ثاني الشوكولا باسكو يا دي بيريود الشوكولا بيضه هذه en France دايما ما كاش تحوس عليها بالشمعه ما تلقاها سورتو لا بيريود تاع العيد ولا بيريود تاع النوال وكامل الناس يبداو يديروا لي غاتو كامل ما تلقايها ما نلقاوهاش. مي اون بلجيك دايما كاينه. جبنا ثاني هديه. اي لا جو كومونس ا ديباراسي باسكو ما درت والو اليوم ملي خرجت الصباح وانا برا. je commence à faire un peu mon ménage و on بعد نشوف واش ندير. راني حابه نشكوب مي شوفي aujourd'hui باسكو راهم كامل محروقين من السبايغ و لي ديكاباج et tout. on va voir la journée كيفاش راهي رايحه تكون. راني كنت درت لا فيديو تاعي مي جيتي اوبليجي دو رفير نحيت الصوت باسكو كانوا اصوات غريبه. سي بور سا كيما راكم تشوفوا انا ايتي اون بلجيك فيغ لي كورس. راح نقضينا في لا بلجيك باسكو اوتون كو ساكنين في لي فرونتيير كاين بزاف حوايج سي موان شير اون بلجيك اون فرانس. اون بلوس كاين طون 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 بوكو دو شوا بارابور كاين دي حوايج هكا كاين بوكو دو شوا اون بلجيك كو اون فرانس. درنا هكا ودرت لكم لا بتيت فيديو هذيا. رحنا لليدل هذا سيتي ليدل وزدنا رحنا لالدي كيما لي غاتو اي تو. moi je préfère en Belgique c'est mieux que la France même les prix كيما قلت لكم même les salades de thon هذوك وبزاف حوايج الزيت وبزاف حوايج en tout cas رخاص في لا بلجيك que en France. après كي كملنا ليدل on a été Aldi direction d'Aldi parce que كامل en Belgique كامل les Aldi ils sont en face de Lidl كاع عرب كل Aldi يكون قريب من Lidl هكا باش تقضي هنا وزيدي هنا. و j'ai remarqué en Belgique داروا دي كارت فيداليتي تاع Lidl. حنا en France on n'a pas. عندهم دي pourcentages et tout la carte fidélité genre كيما لي كارت فيداليتي تاع انترمارشي و Auchan و كارفور حنا عندنا و لوكلير et tout. مي حنا ليدل مازال ما داروهمش بور لانستون. قضينا كملنا درنا لو تور تاعنا. ابري كيما كنت قلت لكم جو سي با جو قلتها اوسي رحنا فطرنا في واحد بتي ريستورون تاع العرب. نورمالمون جو كرو موا سي دي الجيريان. il était bien propre et tout même c'est صغير mais il était bien. j'ai pas pu filmer يعني même ما كناش كان غاشي تو ما قدرناش نفيلميو. ان شاء الله الخطره الجايه كي نروح ونفيلمي لكم ثما. en plus il est pas cher aussi. كملنا لو تور تاعنا و كما قلت لكم رحنا فطرنا ودخلنا ومن بعد تشوفوا الغاس دو لا جورني واش درت فيها.
قلت قبل ما نبدا مون ميناج في فيغ ان غاتو. عندي هادو لي غاتو كيما راكم تشوفوا، ولا لوميير ما كاينش بزاف، شويه لوميير هادوما ديجا كي سون بخي لا. انا ما نديرهمش هكذايا، راك تشوفوا كيفاش نديرهم. عندي واحد الطريقه نديرهم يجي ميو كو سا، باسكو هكذا يجي ان بو ناشف. مي انا طريقتي يجي هايل، يعني ماشي طريقتي، انا راح نسيها اول مره ونشوفوا. خليكم معايا تشوفوا لا فيديو. لهذا الكاطو تاعي راني رايحه نبدا نوجد افون لا كريم. عندي هنا لا ماسكاربون، جبت باطه كبيره كنيك غون بواط. شحال فيها هذه؟ جو كخوا 400 غرام، لا 500 غرام هذه، باش ندير منها والغاست نديرو نقدروا نديرو تيراميسو ولا حاجه. شريتها من ال ديالي با ترو شير. هاياك نخلط لها انايا هاد لا شونتيي تاع البلاد. نقول لها ميرسي النا ديالي جابت لنا لا شونتيي، يعطيها الصحه. نزيد لها لا شونتيي ابري واحد الكاس هكاك. ما قدرتش نحي لها الفتحه، خلطتها وخلاص. ها نديرها ليكيفالون تاع كاس. نديرها ليكيفالون تاع كاس ابري. انا يعني عيني هي ميزاني، زعما انا شويه اكسبيرون، عندي ليكسبيريونس زعما، شو بروفيسيونيل، سي بور سا عيني هي ميزاني. نزيد لها شويه تاع الحليب، قسم نص كاس ولا كاس وسي سا ديبون. ونبداو نضرب هذه ولا الي سكري سكري، سي بور سا ما نديرلهاش السكر. هاني كملت ما كريم كما راكم تشوفوا. دوك نديرها في الفريغو تحكم روحها ان بو بلوس. ابخي نوريكم نبدا الكاطو هذاك تاعي، شوفوا كيفاش نديرو. ديت هذايا بديت فيه الكاطو تاعي. هذا الكاطو اللي قلت لكم عليه جات فيه البيتش كلاس كيما هذايا اللي نشروه من اوشون ولا سا ديبون منين نشروه. انا نفتو كامل، نقدروا نديروه بالروبو كيما حبيتو. انا نديرو بيدي جاتو يكرازي. يعني مليح الانسان ينوع شويه طون طون. ما نقدروا نديروه ميم بلو 3 كار هذا لو غاتو هكذايا باش يكرازتو. لو كان درتو يعني في الروبو سا سخي بلو سامبل و سا فا بلو فيت، مي نو باش ما يتكسرش كامل يقعد لي شويه فيه دي مورسو. فوايي يقعد شويه فيه هادو لي مورسو. هكذايا عندي واحد الجماعه ما يخلونيش ميم با ندير لا فيديو تاعي نهار كامل ويعيطوا لي. خياتي طول تليفون سورتو لا جورني اللي نكون قاعده فيها في الدار ما يحبسش تليفوني. كيما راكم تشوفوها هاني كسرت كلش بيدي. بيان كوم الفو. ودوك نروح نجيب لكم تشوفوا لاستوس اللي نديرها لداخل باش يمد ان غو مانيفيك. ابخي لي في جو برون هاد لي بتي غاتو، هذا لي بتي بسكوي تاع لوكوس اللي نديرو بهم تيراميسو.
نديرهم ندخل مغبونات. وطاق مانيش نطيب بزاف فون سمومون، راني دايره كامل ميغوبو برا في لاكابان، راه البرد عجبت نخرج. نفتحوهم كامل، كاينين اللي يجوا ديريكت، اللي يجوا ديريكت مفتوحين و سي با دي تروك انديفيدويل، ما لقيتوش شريتو جو سي با جو لي مي و. راني ندير هادو تاع لو كافي فيهم شغل، هذا تفكك الواحد لوحدو سا برون دو طون دو اوف. هكذايا نكمل نفتحهم ونكمل لا فيديو. هاني كملتهم ديباراسمون بلون طرافاي، شو قاعد بروبر. اي ابري جيكراز هاد لي غاتو ديالي هادوما، كل واحد يدير على حساب الذوق، اللي يحب يدير اكثر من هكا واش درت انايا يدير. مانيوال هكا صافي ان بو ستوكول يبغى ندير شويه سكور العضلات تاعنا. ها هو كملتو، ها هو كرحيتو كامل. نشد هذاك لو غاتو اللي كسرتو كامل كما شفتو مع الاول، نفرغ فيه هاد باش يمدلو انغو. ونخلطوه كامل انكور بيان pour mélanger avec les gâteaux entre eux. وراه يمد واحد الودار فرانشمون، واحد الريحه ما شاء الله. نشوفوا لا عندي لو سكر فاني، نديرو ان بو دو سكر فاني اوسي. ما لقيتش لو سكر فاني، لقيت هاد لاغوم اللي يديروها بور لي غاتو، ندير فيها شويه تريح تقول بارفان. فرانشمون الريحه تاعها بين المزهر بين لا لافوند جو سي با كوا. ندير شويه منها هكذايا ونخليه دو كوتي. هي كومون يسابيل لا كريم اللي انا حنجمع بها هذايا، نجمعها انا بلا ماسكاربون، ندير لا ماسكاربون ونخلطها مع لو شوكولا. نخيروا الشوكولا اللي حبينا، انا ديت هذه مارس، ونقدروا نديروها ناتور برك، نطلعوا غير لا ماسكاربون برك بها ونشمخو. انا ندي هذا الشوكولا باش تمدلي اون اوتر كولور بارابور لا كريم تاعي كي لي بلونش لا كريم. حوست على السكر فاني، راه بالي ما عنديش، مي عندي هياك لقيتها. نديرو قرصه تاع السكر فاني على الانتيريور، ومن بعد نزيدو نحركوها نتشوفو البنات. يعني هذا لو غاتو تاعي يعني نديرو ماشي وصفه يعني لقيتها ولا يعني هذا اختراع. طون نخرج المواهب تاعي، نخترع دي تريك. وحقيقه حنكون صريحه معكم ونقول لكم ولا كان مليح ولا لا. افيك كاع هذا لو سكري والغرا هذا اللي فيه اكيد يكون مليح. نديرو لا ماسكاربون تاعنا، ندو لو شوكولا مارس هذيك نديروها. انا يعجبني الشوكولا كيما هذا مي سنيكرز، ما عنديش درتها بلو مارس. نشوف واش عندي ثاني تاع نوتر شوكولا. سي بون ياك صا. ونخلطوه لا تيكستور هذه جاتني ترو ايباس. نقدروا نزيدوا لها شويه تاع الحليب ولا لا كريم فريش. لا كريم فريش جوني بلو، راني درت الحليب نسوي لا كريم فريش. لا كريم هذه جات هايله.
هذا واحد لوغو البنات ما عندي ما نقول لكم عليه، يعني ماشي زخ ولا مي فريمون ترو بون. جي انفي دو لا مونجي مام لا كويير هكذايا. ها هي كيما راكم تشوفوا نرمو كلش في الانتيريور تاع هذايا. والله لي في سادون انفي دو مونجي حق ربي. البنات اللي عندهم ديابيت ولا ما ياكلوهش ما يديروش هذا التريك، ما يديروش هذا لو غاتو اللي راني نديرو انايا، كتله تاع الكرا والسكر لا جو بريفير نحرك بيديا باش جو سون هذاك ونقدروا نديرو في لاباط هذه تاعنا دي زاموند، ولا انا عندي لي زاموند مي مانيش حابه ندير، بغيت نديرها هكا ناتشوريل. واحد الروائح لي في ما عندي ما نهضر. مي باغ كونطخ راني يعني نديرها وراني نخمم كيفاش ندير ان دوزيام ايتاج فيها، قلت نديرها اون دوز ايتاج. جو سي با كومون جو فار لا دوزيام ايتاج هذيك، باسكو اوطون ندير لها لا كريم في الوسط والله جو سي با، جي با بونسي ا سا، راني دايرتها كي عجبتها. هكذايا هاي لمت كاع روحها. نذوق un petit peu باش نشوف moi le sucre. Ah vraiment c'est magnifique. هانا كملنا، هاي اللي في لاباط تاعنا كيما راكم تشوفوا، ودوك نوري لكم لو ريست. ديت هذا لو مول هذا اللي نقدروا نفتحوه لي فيه، عندي زوج لو دوزيام جو سي با وين راه هذا ابارامون ما راهش يحكم. انا سي با هكذايا. نديرو لاكوش تاعنا تاع هذا لو غاتو ان باز نديرو على حساب الشوفه. انا حنديرو غير ان باز والاخر ما نديرلوش دو زيتاج باسكو امبوسيبل ما تصدقليش. هكذايا هكا لي في راني درت لا باز. ابخي نروح نجيب ديك لا كريم تاعي هايا كليفي كيفاش تجي ديك لا باز تاعنا هكذايا. تشد روحها كي نديروها ابخي في الفريغو، ولا كريم تاعنا هياك شدت روحها ان تي بو، يعني لا شدت روحها انكور بيان مي بون نفرغوها لداخل.
ندير لها كامل تجي مساليه كامل. هيا كي جات ونديروها في الفريغو بوندون واحد 2 3 اور باش تشد كامل روحها ومن بعد نزينوها من الفوق. كانت قعدت لي شويه تاع هذيك لاباط هذيك اللي درتها. شديت كاس نرمي لداخل كما قلت لكم. انا اوطونك راني حابه نذوق ديجا درت هذاك لا باز هذيك درتها هنايا وكسرت لها ان غاتو كوم سا. ولا كريم اللي قعدت لي ندير لها باسكو صحت لا كويير نديرها هنايا. كنت سجلت الفيديو وعاودت فاسيت هادشي في هذاك الاخر. درت هذيك لاباس تاعي وزدت لها ان غاتو هكذا كسرته. شديت ديك لا كريم اللي قعدت لي ندير هنا. راني نخزر او ميم طون في لا فيديو تاعي وخزرت في لاخر وسختمون فيغ معليش عليه. ابخي نزيدو نرمو لها شويه تاع ديك لاباز ان بتي بو هكذايا و ان مورسو دو غاتو نكسرو كامل لداخل. ونزيدو encore la crème. Le gâteau هذا سي فري سكري مي لا كريم تاعنا الي با سكري اوتون كون با راجوتي لو سكري غلاس من قبيله كي درناها صافي تجي ليجير الي با ما تكونش سكري بزاف. هاهي كيش درتو ونديرو اوسي في الفريغو بوندون كالكو اون ديمي اور هذا باسكو طونك ماشي كبير لي تو بيه يبرد لي. البنات وانا ما نديرش لي غاتو ما ندير والو من نهار كي نوض ديجا سي با نهار النوض نهار كون ان بو ستريسي شي با بيان نوض ندير شطاره واحد شطاره نستنى ندير ان غاتو تاع لا نوا دو كوكو. ديت الزبده ذوبتها نورمالمون الزبده ما نذوبوهاش ندو هذيك الزبده تكون ديجا كومون سابيل اون طومبيراتور امبيونط صافي تكون نقدروا نعجنوها مي كي ما عنديش راني درت هذيا. ديت الزبده نزيد بيضه كامله ونزيد وحده نديرو لها غير الصفار غير الصفار هكذايا هكا. ابخي جو برون لو سيترون نسكرفجو نكون قارص تاعي غسلتها بيان نسكرفجو شويه قارص. هكذا تجي لي غوت تاعها هايل بالقارص الاخر تاع لو غاتو تاع لا نوا دو كوكو هذايا يجي لي غوت تاعها هايل افيك لو سيترون. سي بور سا جيساي دو فير ان بو بلوس ندير لها ان بو بلوس. يحي ما عنديش كاع الجهد سايل ندير لها شويه تاع هذا القارص هذايا ونزيد نقطع هذه سور دو ونرمي لها شويه على الانتيريور aussi باش يكون يعطي لها القارص مذاق هايل هكذايا. باغ كونط راني طيحت هنايا واحد لاخر. انا شاك فوا ندير ان غاتو وندير فيه قارص ولا بيض يطيح فيه ان تي بو هذاك تاع قارص ولا تاع البيض تجي توجور في مون ماري صافي اكسبري والله.
ندو هذا لو سكر غلاس، نحركو بيان ديجا هذيك الزبده تاعنا مع البيض، نفرغو لو سكر غلاس على الانتيريور ليكيفالون تاع ان فيغ تاع لو سكر غلاس، نزيدو لها كاس تاع لا نوا دو كوكو ونحركو كلش باش ينسجم بيان كوم يلفو هكذايا. اليوم يعني البنات جاتني شطاره ان بتي بو طون طون سا ديبون سي با تو لي جور والله كي نكون ان بو المورال هابط مع الحال كيش راه اون سمومون يفي با بو وزيد البلاد اللي غلقوها لنا ماشي معلوقه براسك لا مواتشي ما نقدروا نروحوا للبلاد والو، الكورونا اللي راهي تطلع المورال اوبليجي يهبط يولي ازيرو يولي يتكركر. لازم ندير شويه تاع لو سكر فاني عينك ميزانك يعني. جيسبر ما نسيت والو تالمو عندي شحال ما درتش لي غاتو. ودوك ندي لا فارين باش نلمو بيها، ها هي ونشد ديك لا ليفرشين تاعي نسيب لا ليفرشين تاع الانتيريور هكذا، ونبداو نحركو تو دوسمون. نغلط لا فارين شويه بشويه ولا فارين البنات انا نديها هي تاع ان ديالي با شير هذه ومليحه بور لي غاتو. نحركو هكا ما نعجنوهاش البنات كيما تقول لنا طاطا احلام، ما تعجنيش ديري برك هكا برك هكذايا. على بالكم لي في شحال عندي ما درتش ان غاتو بوفي با ايماجيني. هي كاني حركتها ونزيدو لا فارين شاك فوا شويه بشويه. هكذايا زادنا التقلاق تاع الكوفيد البنات كي راه يطلع. حنا عندنا في لو نور د لا فرانس راه كاتاستروف، راه غير يطلع لنا نسمعوا غير لي زيكول لي كلاس كي فيرم اشاك فوا. ربي يستر، ربي ينجي كامل المؤمنين وينحي لينا هذا الوباء ان شاء الله، باسكو سي با ايفيدون والله سي با ايفيدون. غندير البليتها كامل. الريحه تاع القارص راهي تسمد، راهي تضرب واحد الريحه روعه. البنات عباكم واش راني نخمم لي فيه، راني شو ان تران دو بونسي ولا نو ماشي مشوك، باسكو تتلف لي بين المشوك والحلوه تاع لا نوا دو كوكو. راني قاعده نخمم ولا ندير لها لا نوا دو كوكو قبل ما طيب ولا بعد ما طيب. هاني كملت، هاي كرابات تاعي كيش جاتني، هاي تفتت وحدها نخليها ابري ان بتي بو في الفريغو تشد روحها. لو طون هذا نشعل انا لو فور ديالي ومن بعد نبدا ندير لها كور كيفاش دي بول هكا كريات هايك. يعني حلوه اقتصاديه وسهله ويعني متناول الجميع، وكامل عندنا هذه المكونات في الدار صغار وين ما يكونش عندنا نهار كي ما تكونش عندنا حاجه تكون عندنا حاجه اخرى.
والله ريحتها يعني ماشي باش نشكر روحي ولا مي بون، هايله هايله هايله. شويه على قاعين ما كثرلهاش باسكو سينو ابري تيبسلي. راهي هايله صاي. هياك نخليها تريح شويه ومن بعد نولو نكملو لا فيديو تاعنا. في هذا الوقت اللي خليت لاباط تاعي تريح شويه جي ديباغاسي هنايا وديت السنيوات تاعي. انا نشري هادو لي جور دي بلاستيك اللي نديرهم في السنيوات طونطو كي ما يكونش عندي لو بابي هذاك ندير هذوما كوم سا ما يكون عندنا دائما في الدار. نديرو دي بول هكذايا كما راكم تشوفوهم، ماشي كبار ماهي صغار، ويكون الفور تاعنا ديجا شغلناه باش يسخن لو طون لي نديرو. لاسبيراتور تاعي من الصباح وهو يدور، من الصباح وهو يدور. لازم دوكا ما نلقى حتى تخشى في اللابط وما نعرف والله تولي جور مع لي زونفون. تقول عندي دي بيبي ميم سي كبار مي سي لا ميم شوز. ما نعرف نتوما ولا سي لا ميم كيف ولا لا مي فريمون انا طول طون لازم نخليه يدور توت لا جورني ويا ربي. وكي يدخلوا العشيه كيف نلقى دي ميات ابخي في الارض. ها ندخلو هكايا. اليوم راني درت لكم فيديو من الصباح، ودرت لكم شكون قهويت من الصباح ملي خرجت الصباح نكملها لكم حتى العشيه. هي كالور لا يش كوا 2h30 مي كي رحت فطرت ما درتش لا فيديو. جي با بو فير لا فيديو باسكو ما كنتش وحدي. وزيد هذاك بتي ريستورون اللي رحنا كاينه فيه ما كانوا فيه غاشي سي بور سا ما قدرتش ندير لا فيديو. رحنا صباح لا بلجيك ابخي رحنا فطرنا في غوبي ومن بعد دخلنا. سي لا بروميير فوا اللي رحنا ناكل في هذا ان بتي ريستو عرب هايل وي سي با شير اوسي. نكمل انا هاد لي بول تاعي ونولي لكم ومن بعد كي نكملهم. هذه البنات كملت ميغاتو. السنيوه الاولى هاني درتها توسي الطيب ديجا وقعدوا لي ان بتي بو هنايا راني نكملهم العجينه الاخرى. ومن بعد جو نبوزي ان بتي بو جو مانجي هذاك الاخر اللي درتو قبيله. هذاك يغسل ان بتي بو تيراميسو مي سي با تيراميسو سي كما قلت لكم اختراعي. راني ندير هذه نكملها. سا باس فيت لا جورني البنات والله العظيم سا باس ترو فيت. مانيش نشوف مي جورني باسي العوام راهم يتجريو كاتاستروف والله. اوني فاتيغي tout le temps pour rien. ودوك ديجا قربت الحق 4:30 نروح نجيب لا بتيت ابخي ندخل انكور العشاء. جو سي با واش ندير اليوم. راني نخمم لها من قبيل وانا نخمم جو فا كوا مونجي مي جي با ليدي جي با اون فيغا بيان. هذه سنيوه لا دوزيام هاني كملتها. قاعده الحليبه الصغيره نكملها كومين غاسبياج جيم با. هاني كملت لا دوزيام سنيوه الدوزيام جو لا ميت دون الفور ومن بعد نولي معكم. اللي فيها وك هذاك ديزولي هذاك لاسبيراتور تاعي نهار كامل هو يدي لي هذاك لو بتي مابل هذاك خفيف. اللي فيه هاني حندق معاكم هذاك اللي درتو في الكاس ندوق ونعطي لكم رايي على المباشر. يعني ماشي باسكو انا اللي درتو لاني نزوخه مي فرانشمون اكسيلون هايل روعه. شوفوا هذاك لو غاتو ديك لا كريم جمدتيتو حكمت روحها واحد لو غو اون بلوس يي با سكري هايل. يعني اللي عندكم الكوليسترول تقدروا تاكلوه يا اخي.
فرونشمون هاي البنات يفو ليسيي. درت نحبس البنات. هو كملت درتهم هم طابوا لي وراني ندير في نوع كوكو هكذا كيما راكم تشوفوا. هما يعني هذاك شويه اللي درت ميقطع لي كمان بزاف. دوك نوريكم شحال دار ليه. شنو دار لي بزاف. نكمل هذا الحبيبات اللي بعدو. انا ندير هكا في لاباسين وندور هكا باش ما نوسخش يديا بزاف. ها هما شوفوا شابين. والله غير كمان اللي قلت حل هذا وين داك الحبيبه جات هايله. شوفوا الداخل فرونشمون روعه. دونك جو ديباغاس تو سا ومن بعد نكمل معكم لا فيديو. البنات وهذا وين دخلت رحت جبت بنتين ليكول ووليت طاي نحوس واش نطيب. لقيت عندي هذا الرقاق فريجيدير كونجيلاتور جبدتو. عندي هاد لاصوص بيكونت ان تي بو هذيا وندير فيها يمتيت صاص بالثوم. والله عجزت عييت اليوم عجزت نطيب اي حاجه. ندير فيها الثوم تاع لا بودر وندير بصل وسي تاع لا بودر وشويه تاع لي زيبيس فلفل الكحل والملح و شويه جونجومبر سي بيان لهذا البرد ولا فلفل الكحل هذاك ديالي هذا هو. وندير بتيت صوص ونرمي لداخل هذا الرقاق تاعي. هذا الاخر كيما سابيل هذه شي با القبايل بزاف يعرفوها واسمها ثركيمت مي هما يعني يخدموها يديروا لاصوص ومن بعد يرموا فوقها العجينه ديجا هكاك. العجينه يرموها هكذاك تخدميها تنتم وترميها ما تكونش طايبه كيما الرقاق. تجي هي كيما الرقاق مي بصح خضره يرموها لداخل لاصوص تجي هايله ما شاء الله بزاف اللي يعرفوها. وانا درت راح ندير هكا شغل هكا بهذا الرقاق اللي عندي وندير بتيت صوص طوماط. نخليكم تشوفوا معايا كيفاش راح ندير. كيما راكم تشوفوا البنات ديت هايك طنجره درت فيها شويه تاع الزيت ماشي بزاف. نخلي الزيت تاعي تتقلى بيان ونفرغوا فيها هذيك لاصوص طوماط كيما راكم تشوفوا. كيما قلت لكم درت شويه تاع الزيت وهذيك لابواط تاع طوماط. غادي نشري لي واحد لابواط تاع طوماطيش فريجيدير ونخليها بيان كيما يقولوا تحمس بيان. هذا الوقت نزيد لها جيبي انت كفيه وديري لي الين ندير لها هذا الثوم ولا نقدر ندير لها الثوم اللي عنده الثوم يدير الثوم. انا درتها تاع لا بودر عجزت نبشر وعجزت ندير اي حاجه. ديري بلوس ونشري هذا البصل طوزونطون يعاونني كيما نلقاش واش نقشر نعجن نقشر البصل ولا ندير من هذا.
ميلونج نقصي الفرن شتي صافي ونخلوها كما يقول لك تكتك بيان. جيبي لي الين ان سوكر سيل تو بلي. وندير لها نعمل لها واحد تاع جامبون داخل باش نبدا نقول وديري لي ان سوكر. هاي دارت لي الين واحد لو سوكر وانا ندير داك لو جامبون ونحركو. الي نديري لي الماء يسخن ماما ونحرك بيان. هاهو شويه تاع الملح خاصي الي ندير فلفل الكحل شويه تاع فلفل الكحل وشويه تاع هذا حمار ونحركو ولا كلش بيان كوم الفو من قبل ما نرمولو الماء. غادي نفيلميو ميم طون وندير شويه تاع الجونجومبر مع هذا البرد مليح الجونجومبر نحرك بيان ونخليه يترنخ. وهاو الماء تاعي سخن نزيدو لداخل نمرق به ونخليه يغلى مليح ومن بعد نرمولو لداخل هذاك الرقاق اللي عندنا. طونك غدوه عندي ليكول شوي كاع ترو لوان. خرجت هذا وين لقيت اون بلاص جوست ا كوتي د لا ميزون باسكو كي يكون عندي ليكول نرفد مي زافير دو ليكول مون ساكي مي تروك ثقال شويه سورتو مع المطر وكامل الصباح. جو بريفير دالي ريكوبيري ما فواتور ونقاري عند الدار احسن. هذا خصني قبل ما نلحق عليك الطوموبيل. راني نجري جيسبر كي نروح كي نولي عند الدار تكون هذيك البلاصه مازالها سينو جو مسوي ديبلاسي بور ريان وخرجت في هذا البرد والمطر وخليت عشايه وعلى فان دو كونطخ ما نلقاش بلاصه. راه واحد الجو يا البنات يعيف والله يعيف وتالمو راهي تصب المطر اون فوا با ميم با. هذا شافني بعد لي بلاصي سون شير هنا وين ساكنه انايا كامل عندهم المينيموم دو فواتور في لو كارتيي. لي بلاص فريمون سون ترو شير. جيسبر لا بلاص مازالها هنا صافا. جي تروفي اون بلاص جوست ا كوتي دو ما بورت. نو جو با غاري لا، جو غاري là-bas, il y a plus d'espace. Comme ça, moi, je peux prendre mes affaires. Je peux toute la journée.
والله ما جورني راهي ديجا 6h. ما جورني كي جازت فيت فيت فيت، ما شفت فيها والو، ما شفت فيها والو. خليني نقعد بيد وحده. بلاصه قوجه من هي وجوي لا ميزار بور سكاري. يشوف هكا يقول مي سي با غراف مون بيرمي جلي وبلاد. نديو ميم طون ما فاليز دو ليكول هكا جو لا بريبار باسكو سينو je prépare mes affaires aussi pour l'école. كما راكم تشوفوا غلات لي بيان لاصوص تاعي. بعد الساشي ونفرغ لداخل. شوفوا لي في كيفاش تجي. هاهي راهي طيب. المرقه يقولوا لها ثاني، حنا عندنا جوايه هنا يقول لها المرقه، قبيل يقول لها ثركين. واحد المذاق ما عندي ما نقول لكم، شهيتكم في الجنه. سيهام شاك فوا كي ناكل هذه جبونس توا، على بالي بلي تموتي عليها. ولا شتي لا فيديو تاع الاخر باسكو هذه راهي راح تكون في الاخر كوم سا توسي او ما خممت فيك كنت نطيبها. نزيدو شويه تاع الماء باسكو لي بات هذوك يشربوا. انا درت الماء يسخن باسكو جي با في جي رماركي جي با في اسي ديما هاكا جوزتو معايا اي جورني بريسك انتيير البنات. نديرها باش نغطي كامل الكابات تاعي ونخليها تغلى بيان كوم يلفو. ندق شويه لاصوص هذيك باسكو انا نحب بزاف الملح، يجي لي زانفون يزام با ترو، سي بور سا طون زون طون. علي ميلي غود دون طون s'il te plaît. حاجه تشهي. اليوم كاع واش درت، الله الله كل صبعه بصنعه. شكون يقدر يقول باللي ما نديرش؟ ها لي بروف يا على المباشر تشوفوا كامل. ما نديرش من نهار ندير دو ا زد. الى هاو عشايا طاب نسقي نقول لها الالي تعطينا عليها ابخي. يعني حاجه سهله وعندها انغو طون طون كي زعما نديرو اسمها كما سابيل لا تشخشوخه ولا يقعد لنا رقاق وليضرموه ولا ها واش نقدروا نديرو به. دوك نوريها لكم كيفاش خرجت لي. نستنى علي نعيط لها اختك شوفي لها المونج. نعمر لهم اللي فيه هكا باش ما نرموش الحاجات يعني اللي يقعدوا لنا من اي حاجه نقدروا نديروا ريسيكلاج كلش. وها هو كشتانه لا ماميت تاعنا. دوك نقول لكم ندوق ونعطي لكم رايي. راهي سخونه هاي كيفاش تجي. Allez, viens manger là s'il te plaît.
ها هو اللي فيه سخون مي نضوق. C'est trop chaud, mais c'est trop bon. En plus, ça pique un petit peu. Franchement, allez, tu manges pas là tout de suite parce que ça pique trop, c'est trop chaud. بزاف سخون. نقولكم شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وكيما راكم تشوفوا لي زاسيات راهم فيد، نحسوهم صافي جا مليح، ما عندي ما نهضر. مهارات مهارات مهارات. ودوك نفتحوا الكاتو هذاك تاعنا نذوقوه. ها هو البروبليم، كنت نهضر في لا فيديو من بعد جي رماركي بلي لا تيلي كانت مشعوله، جيتي اوبليجي تيغي لو سون وعاودت هضرت هكا كيما راكم تشوفوا. راسا زفوا عليا بلي راني شوي فاتشي، قلت لا جورني ما حبستش اليوم، ما حبيتش تفتح لي هذاك لو مول هذا قديم لقيتو في لاكابان. بورطو كان عندي واحد جديد، شريت واحد جديد شي با وين حطيتو. كيما رانيش ندير لي غاتو ان سمومون، ما رانيش لالتيا. ها هو كيش جا كيما راكم تشوفوا، جا هايل. ها هو اختراع، يعني اختراعاتي. وي با ترو سكري كيما تشوفوا. دوك تشوفوا ندوغو فرانشمون يي با ترو سكري. و لا تيكستور تاعو فرانشمون هايله، حقيقه هائله. نخليكم دوك ندوغو وتشوفوا معنا. Tu veux manger ça ou pas? مي راني نخمم كيش نرفدو باسكو راه مازال ما جمدتش مليح، مي قلت نذوقو كامل. Y a pas encore quoi? جيبي هذيك الطبسيه. Franchement, une grande. شوف اختراعاتي. نذوق ونقول لكم نعطيكم رايي. سي جامي با بون الين. تشوفوا البنات شتا درت لهم الشوكولا كيما شفتهم قبيله. De quoi? Chocolat noir. Chocolat noir et après. Mais je goûte. Seule cuillère parce que je vais manger l'autre. Quoi dedans? Dis-moi toi, il y a quoi? Franchement, il est trop bon. Bah, il est pas secret. Ni quoi que ce soit. Attends, je goûte sans, sans le truc pour voir c'est quoi. Dis-moi c'est quoi, allez. Il y a du... De quoi? Je sais plus comment ça s'appelle. Qu'est-ce qu'il y a dans le truc, l'autre? Avec le verre. Il y a ça. Un truc. Dans le verre et un autre. يروح يجيب هذاك الفار، ذوقي ذاك الفار وقولي لي لا سي بون با. Pas maintenant. Tu veux pas? Je vais le manger après. Bah, prends le tien. Non, non, c'est bon. Ah. Franchement, les filles, c'est excellent. Hey. Là, quand tu regardes, on ne dirait pas que c'est... Donc, je vais débarrasser au là. Où je prépare mes affaires pour demain pour l'école. Partager aussi معكم mes affaires de l'école à Kacho parce que هذا الفترة ما درت la vidéo تاع les affaires les chez pour cette année parce que c'est pas la même chose que l'année passée. Peut-être c'est la même chose mais le reste non. شوية هكا ونكمل la vidéo ان شاء الله. هنا كملنا لا جورني تاعنا، مازالين هي دوزاني جو سي با ولا ندير لكم نكمل لا فيديو هذه باسكو فيها كوميم ساعه، ولا ندير une vidéo à part par rapport les affaires scolaires de cette année. Je crois que je vais faire une vidéo à part, c'est mieux. نسقسوا لي في ولا عجبتهم الماكله تاع اليوم. جوزت نهاري كاع في الدار. علي دون ما طونافي زعما تحشم ما تحبش تبين راح اي تاكل. شوف allez dis-moi, hein, je te montre pas, yallah. Golili, c'était bon ou pas? Dis-toi avant, après la grande, yallah.
قالت لك سي لا غراند C'est du كان plus grand au plus petit, c'est pas du Ah plus oui. petit au plus grand. يلا هليسون دي لا فيرتي سيتي بون با Je suis quoi? سيتي بون با عجبك واش طيبت ولا ما Oui, magnifique. Waouh. Délicieux. Ouvre un restaurant. Comme ça, on gagne de l'argent encore plus. كار تا فيو هبل لي صنفوت هذوك يحوسوا غير اون غان دو لارجون اون غان دو لارجون شيبا هنايا وانتي واش يلا عطيني طون دون طون افي دو البلا و ديسير ما درناش لونطري باسكو كي يدخلوا ديجا من ليكول ياكلوا ان بتي غوتي كلاو ديجا مع هذيك مع هذوك لي غاتو لي درت من قبيله هذوما تاع لا نوا دو كوكو ايزون بيان شوكولا مع هذا. Et après, le temps, ça va vite. Le soir, bébé, يجوز. قولي لي c'était bon ou pas? ما تعرفيش تهضري؟ t'as perdu ta langue? لا. ben ما هضري. ولا ما عجبكش تجي؟ ما عجبتهاش برك لو شوكولا نوار اللي درتها فوق لو غاتو برك. سينو كلش ما عجبهاش. كلش ما عجبكش؟ الماكله تاكلي تقول لك ها لا بروف طبسي فارغ والديسير تاعها تقدر تكملو وتقول لك ما عجبنيش. ايبا نشكركم البنات كامل اللي تبعتوني في هاد لا جورني تاعي اللي بارطاجيتها معكم. يعني ما درتش بيان مون ميناج باسكو درت تو على فيت عاد جافي با الطون معاك قضيت وكامل جي با يو ترو الطون مي ça a été ma journée. Donc قصان هي mes affaires. Après je vais prendre ma douche, je vais faire mes cheveux aussi. C'était prévu mais j'ai pas eu le temps. راهم كامل مكسرين من التحت. Je vais faire ma coupe peut-être on verra بالك mercredi soir ولا parce que واحد j'arrive pas à couper mais لازم نقطع quand même les petites pointes اللي راهم محروقين. وهما mes affaires جي هذه تاع العام اللي فات وسنا aussi j'ai la même pour la mention aussi c'est la même. Allez. هي quoi tiens ça et Alison ديري اللانج Crois pas que tu vas tout tirer, moi je vais mettre. ديري Alison لاحظ اسمع لا فيسا سيتي Maman. Oui, je sais. Je suis coupée, hein. صحيح. نوريلكم واش جات فيها هاد الخطرة ما فاليز. ها لازم نبعد شوية باش تبان ما فيديو. جاو فيها دو تيت كوم سا. دو تيت هكذايا شعرهم طويل شويه هذوما كيما العام اللي فات. ابخي جا فيها هذا اللي ندي الميزان لا بالانس هذيا لا بالانس عندي صافي زياده. هادو لي سويت ماش هادو اللي يديروا بهم لي ماش باسكو دوكا ما رضاوش يديروا بالبابي الومنيوم ولا يديروا بهذوما. Et après كاين دي زافير جو كرو جو فير اون اوتر فيديو باسكو هذه راني نشوف بلي راهي لا ديباسي فارين صحت كامل روحي elle a dépassé un peu trop. Je vais faire une autre vidéo باش تكون التكمله تاع هذا الفيديو نديرها pour les affaires تاع ليكول تاع ساتاني. جو بريفير كوم سا سي ميو. نشكر كامل البنات اللي تبعوني في هذا لا فيديو نقول لهم ميرسي ونشكر كامل اللي راهم مشجعيني ونتمنى تدعموني وتعاود تطلع القناه تاعي كما كانت طالعه و باسكو طونك جي ان بتي بروبليم جيسبر جوري لو طون لازم نكون قاعده يوتيوب باش ندير ان فيديو فريمون نهضر على البروبليم كي جي بارابور ا ما شين يوتيوب و بارابور لا بيرسون لي elle m'a un peu attaqué sur YouTube و يعني اثرت لي على القناه تاعي. نشكركم كامل وفي لا بروشين فيديو ان شاء الله. un gros bisou à tous.